زين. زين، هاي الفلوس اللي كان بزمن مالك يوزعها، يعني انت ما شفت المالكي؟ شفته. كان يوزع يعني يقال، يعني ما اعرف، يقال. لا، انا شفت المالكي، استدعاني مرتين. استدعاني مرة على اساس يخليني رئيس شبكة الاعلام العراقي ورفضت. ليش؟ لانه اعرف الفساد اللي موجود بالداخل واعرف الانتماءات الناس الموجودين. وقلت له ليش؟ قلت له انا اذا تريدني ادخل امسك الشبكة معناها لازم اطبق رؤياي للمؤسسه الاعلامية، فيها 4700 موظف، افرض طلعت 50 واحد من الفاسدين او غير المؤهلين، يوقف لي براس الشارع واحد بيده مسدس كاتم صوته ويقتلني. قال لي خفت؟ قلت لا، بس ما اريد اموت موت مجاني. زين، انا عندي امكانيات تستفيد مني، اقدم لك مشورة، اقدم لك وجهه.